في فيديو اليوم خاوتي راح نجربوا خدعة تيك توك وراح نشوفوا اذا يصلح ولا لا. بس قبل ما نبدا الفيديو ما تنساوش تحطوا like وتابوني في القناة باش نوصلوا 3000 مشترك، راهو ما بقاش، رانا 2500 مشترك. abonnez باش نوصلوا 3000 مشترك، واللي ما ابونينيش في الانستغرام واش راك تستنى؟ انستغرام تاعي ها الانستغرام، abonnez فيه. وبلا ما نطول لكم في المقدمة نبداو في الفيديو تاعنا. Let's try. Blue. نجربوه كما دوكا خاوتي راح نجربوا الخدعة هذه، نسحقوا فيها نفاخة وقارص. ما تجربوش خاوتي الحوايج هذه في البيت اللي يكون معكم واحد كبير ولا. المهم نجيبوا القارص نقصوا منها القشرة الساعة. قالت لك هذه القشرة تاع القارص. دوكا نفخو الساعة النفاخة ومن بعد نرجع لكم. 2,000 years later. في رايكم خاوتي تصلح ولا ما تصلحش؟ اذا في رايكم اكتبوا لي في التعليقات اذا تصلح ولا ما تصلحش. انا نقول تصلح. عندنا القارص وعندنا النفاخة، نديرو الساعة في يدينا كيما هما داروها هكا. بسم الله بسم الله، واحد جوج ثلاثة. ها. What? قد خدعة. نروح نشوف الخدعة اللي بعدها. Draco. So she make it clap, clap, clap. She make it clap, clap. نجربوها. نسحقوا خوتي في الخدعة هذه، نسحقوا مغرف وأي حلوة تكون عندكم وتيب ولا بريكة. نجيبوا الحلوة هذه نحطوها هنا كما راكم تشوفوا هكا، نشعلوها حتى تذوب كامل وبعد نديرو بهذه ونسيو طيب نشوفوا الخدعة صحيحة ولا غلطة. قلت لكم ما تجربوش الحوايج هذو في الدار، بصح باينة تطول باش تذوب. Later. هكا دير هكا. هكا. يبان لي تجربة غلطة، أنا مش نكملها هذه. يبان لي تجربة غلطة ما تسيوهاش طول. جابوا بيضة وهز الصفار هذاك في قرعة بالثوم هذاك. نجربوا ترى الخدعة هذيك. ودوكا خاوتي راح نجربوا ترى الخدعة هذه ونشوفوا إذا تصلح ولا لا. قالك البيضة، جيب بيضة كسرها عادي هكا، لازم يقعد معها الصفار كما راكم تشوفوا. هذا الصفار وهذه الثوم. ها قالك دير بيديك هكا باش وين حتهز بيديك هكا، ها هكا، ونجربو تروح هنا. شبيهم التجارب هذو كامل غلطين. شوف كيف ولا البيض، تجربة غلطة باينة 100%، ما تجربوهاش، تفزدوا غير البيض هكاك. جاب قرعة تاع قزاز دار فيها papier mouchoir ولا papier serviette، دار فيها وفيها الماء ودور هكا وما ساحتش. نروح نجربو ترى الخدعة هذه. كيما شفتو خوتي في الخدعة اللي قبل، جاب قرعة تاع قزاز يكون فيها الماء لازم الاخرى كيما راكم تشوفوا، ويدير فيها papier serviette، يحطها من الفوق ويدور ترى الى راك شافو قد قدها، شافو هاك تحطوك قد قد هكا ويبلها الماء من فوق. انا حندور، واحد، زوج، ثلاثة. والله غير ما سيحت. شنو؟ شوف ها، واحد، زوج، ثلاثة. تجربة صحيحة، هذه أول خدعة تصلح لنا في الفيديو هذا. إن شاء الله يصلحوا الخدع الأخرين، ونروح نشوفوا خالتي الخدعة اللي بعدها. ماما، عنا بطاريات وعنا كاسة مي؟ أكيد عنا، ليش؟ شو بدك؟ تعالي شوفي هاي التجربة، ليكي حطوا البطاريات، شوفي شو عم. مش كيتش تصلح هذه، نجربوها. كما شفتوا خوتي في التجربة هذه كنسحقوا زوج بيلات، وعندنا زوج بيلات كما راكم تشوفوا. زوبعة. ما والو، ماني نشوف في والو. اش التجربة هذه؟ تجارب كامل جو خدع كامل جو غلطين، ما فيهم حتى فايدة. التجربة هذه ثاني غلطة، ما فيها حتى فايدة. ما تجربوش الخدع هذوك اللي جربتهم. نزيدو نشوفو خدعة الأخرى، وإن شاء الله هذه هي الأخرى، الخدعة الأخرى. ما نزيدش نجرب فيديوهات تاع خدع المرة الجاية. نجربوها. أنا تسحقوا خاوتي، الخدعة هذه سهلة طول، تسحق كاس وقرعة ونجربو درك. شوف، لازم يحبس الماء، ما يزيدش يسيح وحده. بسم الله. خدعة هذه ثاني خدعة تصلح لنا في الفيديو هذا، صلحت لنا الخدعة هذه. وهنا يا جماعة وصلنا لفات الفيديو. ما تنساوش، اصبروا، ما تنساوش تحطوا لايك وتابوني في القناة باش نوصلوا 3000 مشترك. على بالي الفيديو هذا مش كي يعجبكم بزاف بزاف، خاطرش جاو خدع ما فيه حتى فايدة. نتلاقاو في فيديو جديد، باي باي.